يعني سوريا طول عمرها حلوه بصراحه، وربنا ربي يعني يعني يديم عليها الامن والامان. انا شفت دمشق، ما رحتش طبعا الشام بالذات او دمشق، جميله جدا والله، جبال وحاجه حلوه وفي حياه، يعني غير لما احنا للاسف في صوره كانت متصدر الوطن العربي ان حروب وكده. وحتى انا اكبر دليل لما جات لي فرصه في عز الصيف والموسم اجي، جيت على طول ان انا نفسي اشوف سوريا ونفسي اتحط في السي في بتاع اللي انا وقفت على الارض دي وغنيت. يعني بنت الجيران تحرك الاجواء في دمشق وتغنى لاول مره بين الجمهور السوري يلي كان ناطر عمر كمال بشغف ليعيشوا معه اجواء الفرح يلي ما توانى عمر ولا لحظه من التعبير عن فرحه وسعادته بتواجده بدمشق لاول مره. ووجه دعوه لكل المطربين المصريين والعرب لاحياء حفلات بسوريا بعد زيارته الاولى لها ويلي ما راح تكون الاخيره. بعد كل الفرح والحماس يلي شافه بزيارته والاجواء الجميله يلي عاشها واللي عم تعيشها البلاد على عكس ما عم يسمعه عن حرب ودمار وبلد مظلم. هو احنا عملنا فكرة ان اتنين بيعكسوا واحدة على البوستر، يعني اتنين بيعكسوا واحدة، ففي مصر يعني اهو عن يعني عند اتنين ماسكين واحد، يعني واحدة مش حقيقية اصلا، ده واحد عم وحاطط حاجة بطنه ومصورين بس يعني، فليه ومش ليه وكده، وبيعمل جدل. عموما هو عموما اللون بتاعنا في مصر عليه جدل كبير، يعني سواء عملنا بوستر او لا، هو عموما مطربين المهرجانات عليهم جدل كبير. الاستقالة انا زعلان عشان سببها، هو لو عايز يستقيل عشان يتفرغ لشغله والفن، دي حاجة ترجع له واحنا نكون مبسوطين ليه عشان يمتعنا في فنه. لكن الواحد زعلان عشان كانت في موقف مش حلو، هو زعل استاذاني لانه كان في مشكلة بين يعني الناس بتاعت الايقاع وحسن شاكوش وكده، وفي خلال مؤتمر الصلح حصلت المشكلة دي، فهو حس اللي هو يعني الناس تطولت قدامه عشان الناس زعقت قدامه ومحدش احترم وجوده، فهو زعل عشان كده. لكن احنا طبعا زعلانين، بس انا شاكر بعيد عن الاستقالة المنصب ده، هو قيمة كبيرة جدا امير الغناء العربي، يا رب يراجع نفسه، لكن هو لو شايف ان القرار ده في صالحه احنا هنتمنى له كل الخير. يعني سوريا جميلة وبتستاهل الفرح والدعم، لأنها كانت وما زالت الداعم الأكبر لكل نجوم الوطن العربي، ورح تبقى هي مصدر القوة. من يرفع عينه فينا ولا يعمل راسه بينا، ده اللي يتنطط علينا ما تخلقش في الدنيا دي، في الدنيا دي لفينا يا ما رحنا ويا ما جينا، ومهما خبط مجافينا ما بنغرقش. مسكنا الدولارات وركبنا الطيارات، لفينا الدنيا دي من غير باسبورات، صاحبنا ولاد زواد وجميلنا بقولوا فات، لف يوم مدينا ايدينا ولا قلنا لحد ات، لف يوم مدينا ايدينا ولا قلنا لحد